السلام عليكم متتبعين ديالي الغاليين، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال. كيف كتشوفوا اليوم البنات جينا لكم بموديلات ديال شكل ديال فراشات او بتعيات او كندورات، كل واحد وشنو كيقول لهم. المهم موديلات البنات زوينين بزاف وبالوان زوينة والثوب شي حاجة qualité تلبسيه وانت مرتاحة وخفيف هكا، لا بغيتي تشقاي ولا شي حاجة بيها كتحسي براسك مرتاحة. تقدري تلبسيها هكا في مائدة الفطور ان شاء الله على تاع رمضان، علاش لا؟ نسالي شقايه ونلبس شي حاجة تقليدية وزوينه بحال شكل القفطان، بحال شكل هاد الفراشة. المهم فيها الوان زوينة، فيها كيف كتشوفوا الموف، فيها زرق ملكي، فيها اللون ديال السيتي، اي لون نتيا بغيتي كاين. فيها الكحل حتى هي كيجي فيها الكحل واعرة البنات في اللبسه ديال الالوان، والثمن جد مناسب. ولا بغيتو البنات شي حاجة خلوها ليا في التعاليق ولا دخلوا عندي، راني غادي نحط ان شاء الله النمرة ديالي. كنوصل لجميع المدن البنات، اي حاجة بغيتيها كتوصلك حتى للدار وبثمن جد مناسب كي قلت لكم. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. البنات ما تنسونيش بواحد like وتابوناو في القناة باش ان شاء الله يبقاو هكا يوصلكم كل جديد، اي حاجة حطيتها توصل لكم ان شاء الله. وبارطاجوا مع الحباب والصحاب باش هكا من الفائدة، واللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كي قلت لكم ثمن جد مناسب البنات. شوفوا هذا الاحمر البنات كيف كيجي في اللبسه، كيجي واعر خطير في اللبسه ديالته، كيجي زوين. انا من العشاق ديال اللون الاحمر، كيعجبني نلبسو الشعر هكا في الابيض، كتجي اللبسه خطيرة كيف كتشوفوا، الوان زوينين والثوب شي حاجة اللي مزيانه.